Bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous plaira. مرحبا كنت دق ما طافيو ان شاء الله هاي مدهقه الساقيه اكون يعجب. مرحبا بكم في قناتي وان شاء الله الوصفه تاع اليوم تعجبكم. الوغ بعد القلب اللوز نتاع رمضان ما قعدنا غير لونطرينمون تاع لا بريوش، لا فاموز بريوش بلا كريم اللي لازم علينا تكون حاضره في رمضان. الوغ شوفوا une décoration un peu particulière, mais croyez-moi, le goût il est excellent. Voici un peu comme une tropézienne. بصح تقعد la brioche تاعنا يعني تاعنا تاع رمضان اللي voici là une crème diplomate. J'espère que تعاودوها وتنجحوا فيها. Et vous m'enverrez aussi les photos comme d'habitude sur ma page Facebook ou l'Instagram. Alors واش نسحقوا 480 غرام تاع الفارينه، 480 غرام تاع الفارينه، 225 غرام تاع الحليب، 225 غرام دو لي، نسحقوا 7 غرام de levure de boulanger، نسحقوا 30 غرام de sucre، un œuf و 125 غرام de beurre fondu. يعني درت لكم هنايا لي زانغريديون باش تقدروا تصيبوهم. ونزيدوا واش نواسيو كوم دابيتود. يا اخي تعرفوا كيفاش نواسي توجور. انا نحب ندير دابور ناكتيفي شويه لا لوفور تاعي. وسيت لها لا فاني، نتوما تحبوا ديروا لها زيت دو سيترون، تحبوا تواسوا لها لورانج كيما حبيتوا. داكوغ دونك انا واسيتها على فاني كيما نواسوها كيما معرفين نشروها في الجزائر. وانا نحكم الحليب تاعي 225 مليلتر تاع الحليب دافي، 30 غرام تاع السكر، 30 غرام تاع السكر، 225 مليلتر نتاع الحليب، ونحكم 7 غرامات تاع لا لوفور سيش. سينون ديروا 20 غرام تاع لا لوفور اللي تكون فريشكا. هنا نخلطوا كلش ونخلوها تريح 10 à 15 minutes en attendant d'activer الوسمو ديالنا لا لوفور تاعنا. هنا دوك نجوزو نزيدو لو ريست دي زانغريديون. كلاسيكمون اون بات بريوش اللي موالفين نواسيوها تصيبوها الوصفه. يعني جي بليزيور روسيت دو بريوش اللي تساعدكم مواسوها. انا هنا وصيت لكم اون روسيت كلاسيك. هنا نجوزو نزيدو دوكا لوف حبابي ديالنا، نزيدو لو بور تاعنا ولا لا مارغارين، ولا تقدروا ميم تخلطوا نص زيت ونص زبده دايبه تكون بارده. هنا انا واسيت لا فاني، لا بات دو فاني، ونزيد نزيدو نكملو الزبده ديالنا اللي تكون بارده، تخلطوا نص نواسيو لا موتي د لا فارين، ومن بعد نزيدو هذوك الخمس غرامات نتاع لو سيل، 5 غرام دو سيل نواسيوهم باش ما تكونش او كونتاكت مع لا لوفور تاعنا. هنا اون فا بيتريغ نخليو تتعجن مليح. تقدروا ديروا على ما هاد لوبيراسيون، تقدروا تواسوها باليد ما كاش مشكل. من بعد واش نواسيو نخلوها تريح pendant un minimum هكذا ساعه حتى فريمون ال دوبل دو فوليوم. هنا راكم تشوفوا العجينه تاعي راهي ترانسبارونت دونك راهي مليحه لحقت. نخلوها تريح قلت لكم pendant minimum 1 heure. il faut qu'elle double de volume. وندوزو نواسيو لا كريم تاعنا باتيسيير تري كلاسيك. عندنا 400 مليلتر نتاع الحليب، 150 غرام تاع السكر، 40 غرام تاع مايزينا، وشويه تاع لا فاني، 60 غرام تاع الزبده، و100 غرام تاع لا كريم ليكيد. ومن بعد نضربوها بها باش نواسيو اون ديبلومات. نزيدو لها لا كريم ليكيد هذيك اون فويتي. نجوزو نطيبو دوك لا كريم باتيسيير تاعنا. الحليب تاعنا 400 مليلتر دو لي نرجعوهم يسخنوا. اونتر طون حنا نحكمو حبابيت ديالنا، نضربوها بالسكر، نزيدو لها لا فاني بيان سور. سمحوا لي هنا لا كاميرا شويه اليتي با بيان بلاسي، ما كانتش مليحه دونك اشاك فوا يجيب لي ربي راني نفيلمي وانا راني لهاد الجهه ما كان والو. فريمون ديزولي ما نشوفش واش يصرا. راني داخله برك دخلت في داك الوسمو تاع في الديوان تاعي تاع الحلوى خلاص ننسى كلش. هنا اون فا بلانشيغ لوف تاعنا مع لو سكر كلاسيك يعني كريم باتيسيير نورمال. وهنا لازم نواسيو لا فاني. باغ كونطخ نجوزو نحطو لا مايزينا تاعنا 40 غرام تاع المايزينا، نخلطو كلش
ومن بعد نعاودو نحطو هذاك الحليب كي يسخن. on va déposer voilà un peu de lait pour éviter de cuire les œufs تاعنا ونرجعو كلش في لا كاسرول et on va cuire le plus normalement du monde une pâtissière classique, une crème pâtissière classique. Voilà, نطيبوها مليح حتى نشوفوها elle se détache des bords. ومن بعد نواسيو لها لو beurre 60 غرام تاع الزبده. دوك تشوفوها هيك هنا خلاص لا كريم تاعي راهي طابت. نزيد لها هذيك الزبده اللي تكون طريه دو beurre كي رامولي ون فا فيلمي او كونتاكت. نديرو لها البابي فيلم ونخلوها تبرد كومبليتمون. هذه نورمالمون ندواسيوها قبل ما تبداو لا بغيوش باش تجيكم سوا. انا اونتر طون البات تاعي خمرت فوق اللازم. هنا شويه نسيتها غفلت عليها مي بون معليش ماناش بزاف سخانه. اون فا بارطاجي لا بات تاعنا ان 8 à 9 يعني ديروا باش تجيكم لا بغيوش شابه ديروها 100 غرام يا اخي. لو باتون تاعكم ديروها 100 غرام. هنا واسيت كيما لامونات صغار هادوك تحبوا تواسوهم طوال واسو طوال. انا هنا واسيت دي بوتيت بريوشات هكذا روند واسيت شويه طوال مي هادوك طوال خليتهم الدراري يحبوا ياكلوهم هكذاك وحدهم دونك زينت غير لي رون. راكم تشوفوا اون بول نوتر بريوش. انا قلت لكم واسيت كالكو لونغ ونخلوها trentaine de minutes باسكو خليناها فريمون طلعت. هنا نحكمو ان جون دوف avec une cuillère à soupe تاع لا كريم ليكيد ولا الحليب peu importe donc du lait ou de la crème liquide avec un jaune d'œuf. On badigeonne le tout et on met à cuire à 160 degrés 160 درجة pendant 30 à 35 minutes لمدة 30 ولا 35 دقيقة. طيب لا بريوش تاعنا شوفوها خرجت الله يلا طرية. نخلوها تبرد كومبليتمون وهنا نجوزو نوجدو لا كريم ديبلومات. هادو مديتهم للجيش الانكشاري تاعي ياكلوهم وحدهم. هنا اون بران 100 غرام دو كريم ليكيد تكون بارده. اون فا لا فويتي ومن بعد نجو اون فا لا انكوربوري لا باتيسيير هذيك اللي واسيناها هكذا باش تجينا لا كريم تاعنا خفيفه وبنينه انكرويابل. شوفوا هادو في رمضان ما عندي ما نقول لكم. هادي مع قهوه حليب وانا ما نشربش قهوه حليب نشرب قهوه كحله بصح بنينه والله غير لي تري بون ان بو كوم اون تروبيزيان. انا ندير عمرو لا بوشادو تاعنا نخليوها تقعد تريح شويه موان 30 مينوت في الفريغو. ومن بعد تشوفوا كيفاش لا ديكوراسيون. هنا نحكم وحده نقطعها ماشي كومبليتمون ما نحبش حتى لتحت نشقها برك. راكم تشوفوا وريت لكم تحكموا تقطعوها على 8 هنا على 4 ونزيدوا نعاودوا لها على 8. هنا حرصوا بيان في هاد لا ديكوراسيون شوفوها سهله. ومن بعد ما علينا غير نحكموا لا بوش عدوي ونديرو نحشيو لا بريوش تاعنا et ça nous donne une très belle décoration وتجي معمره بلا كريم ترو بون. دوك تشوفوا هكذا نحكم لا بوش هادوي. هنا اللي ما فقتش بروحي باللي دابور ما كانتش لا كاميرا تفيلمي وزيد بزياده كيف فقت بروحي. شوفوا وين حطيت لا بريوش يعني ضربوا خط رمل باش تصيبوا. شوفوا ها هيك راكم تشوفوا وقبوا شويه جيسبر الله غالب. ها نحكم لا بوش تاعي نعمرها بيان لداخل باش يخرج غير هذاك البلوس. دوك تشوفوا ميم هكذا مرمده شويه دوك تشوفوا نحكم ان كوتو تولي نيكال بروبر. جو فو لايس ايماجيني دوفيني واش راني ندير فريمون ديزولي سمحوا لي. هنا نحكموا ان بتي كوتو راكم تشوفوا دوك جاب لي ربي نحشمو زعما ندنيها شويه لهيك ها هيك فوالا من داك نفيق بروحي ومن بعد خلاص ها هيك هكذا بالكوتو كيلي ما صرا والو. ومن بعد نحكموا لها ان بتي ناباج نابيوها بيان بالفوق لا ديكوراسيون على حساب الذوق كيما حبيتو. تقدروا ديروا لها ان فروي كونفي من الفوق هكذا لا موتي دون سوريز. انا واسيت شويه بيستاش كان عندي شويه بيستاش في الفريغو نحيتو زدت زينت بها بيان سور واسيت شويه ابري j'ai saupoudré avec le truc كان دو سكر نيج. هذا سكر كلاص اللي ما الا حبيتو تواسيو لا سكر كلاص ما ديرولهاش ناباج باش ما يشربوا لكمش كامل. الا عندكم بوسيبيليتي دو تروفي دو سكر نيج هذاك اللي ما يذوبش او كونتاكت دو لوميديتي واسيو هذاك فوالا. جيسبر برك عجبتكم. نقول لكم بنينه تصيبوا هذيك البنه تاع البريوش تاع الزمان مع اللي رانا احنا مقطوعين
خلاص غلقوا علينا لي فرونتيير او موان تفكروا شويه ريحه البلاد وعندها وجهها شباب تحمر الوجه كمان بارابور لهذوك لي بريوش وين تقطعي كامل. شوفوها والله العظيم غير فريمون وتري فاسيل. علي نتكل عليكم كيما موالفين تخدموها وتروحوا سور ما باج فيسبوك ناس كيك ولا انستغرام توجور ناس كيك نسيبه وبعثوا لي فوتو ديالكم. ميرسي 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 انورميمون pour les gentils commentaires تاوعكم ولي مرحبا بلي نوفوز ابوني و سورتو صحة رمضانكم ان شاء الله يا ربي يدخل علينا بالصحة والهنا وان شاء الله يا ربي يحلوا علينا بيبان السما باش نروحوا نشوفوا مالينا في الجزائر سورتو. اي جو فو دي ا تري تري بيانتو. الله يكبر شانكم ويعلي مقامكم.